السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. يعيش على متن هذا الكوكب ملايين الأشخاص يحاولون التعايش مع اختلافهم كل يوم. وفيما يلي قصص أشخاص عانوا من صفاتهم المختلفة والفريدة، ولكنهم حولوها لميزات جمال خاصة بهم وجعلوا منها حافزا لهم نحو عالم الشهرة والأضواء. فمعايير الجمال ذات مقاييس مختلفة، وبعض الجمال قد يكون فريدا وليس له مقياس. وهذا هو في الواقع الجمال الحقيقي والنادر، والأهم فيه أنه جمال طبيعي ومتفرد من صنع الخالق سبحانه. فمقاييس الجمال في هذا الفيديو مقاييس خاصة ومختلفة. فمعنا اليوم أفضل 10 نساء يتمتعن بميزات جمال فريدة وخاصة، فهيا بنا لنتعرف عليهن. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. ويني هارلو. وهي عارضة أزياء كانت تعاني من البهاق، ولم يرهبها المرض ولم يجعلها تتخلى عن حلمها لتكون واحدة من أهم عارضات الأزياء حول العالم. ويني هارلو واسمها الحقيقي شانتيل براون، ولدت في يوليو عام 1994 في تورنتو في كندا، من أب جامايكي الأصل، وعاشت مع أمها العزباء وكانت تسافر بالطائرة لرؤية والدها. وفي سن الرابعة بدأت هارلو تعاني من ظهور بقع بيضاء على بطنها، لتنتشر بعد ذلك في بقية جسدها. تم تشخيصها وأثبت أنها تعاني من البهاق، وهو مرض ناتج عن نقص في الميلانين، مما يؤدي لظهور تلك البقع البيضاء في مختلف مناطق الجسم. مظهر هارلو الملفت جعلها عرضة للتنمر طوال طفولتها، فكان تلاميذ المدرسة ينادونها بالبقرة أو الحمار الوحشي، مما زعزع نفسيتها وجعلها تفكر في الانتحار. ولكن لحسن الحظ اكتشفتها تايرا بانكس مقدمة البرامج، وطلبت من هارلو الاشتراك في برنامج أمريكان توب نيكست موديل، ودخلت المنافسة واستطاعت الحصول على المركز السادس. بعدها فتحت الأبواب أمامها وأصبحت عارضة لماركة الملابس الإسبانية ديسيجوال، وقد ظهرت في العديد من مجلات الأزياء، وظهرت كذلك في العديد من أشرطة الفيديو والموسيقى. وبعد هذا النجاح كلما سئلت ويني هارلو حول مظهرها المختلف، فتجيب: كل شخص في هذه الحياة لديه قصة، لكن قصتي أنا مرسومة على جسدي. رقم 9. أناستازيا زيتكوفا. وهي صاحبة لقب ملكة الألبينو. تتميز أناستازيا بالمهاق الكامل، وهو ناتج عن نقص في إنتاج الميلانين، وبالتالي من الطبيعي جدا أن يبدو لون بشرتها وشعرها وعيونها ناصعا جدا. فهي ذو بشرة بيضاء مثل الثلج، والشعر الأشقر، وحتى الرموش شقراء هي الأخرى. وتشمل ميزاتها البارزة لون الشعر البلاتيني ولون العيون الزاهي بسبب المهاق، فحتى عينيها لها لون وردي فريد يجعلها تبدو حالمة وخارج هذا العالم. ويتم تعزيز جمالها أكثر من خلال ميزة ألبينو الخاصة بها، فهي رائعة للغاية وتتمتع بجمال مذهل. فهذا النموذج الخارق يشبه الحلم تماما، مثل الملاك الذي سقط في عالمنا الفاني. ولقد ولدت أناستازيا في روسيا عام 1994، فهي الفتاة الصغيرة والموديل الاستثنائي الذي غير اتجاه الإعلانات ومقاييس الجمال في روسيا. وعندما كانت أناستازيا صغيرة شعرت بالحرج الشديد بسبب مظهرها، وتقول إنها صبغت شعرها وحتى رموشها لإخفاء ظلها الخفيف بكل طريقة ممكنة. ولقد استخدمت أناستازيا لون بشرتها الفريد لتجعل من نفسها عارضة أزياء مشهورة. أيضا أناستازيا لديها مواهب أخرى، فهي مغنية ودائما ما تشارك أعمالها على اليوتيوب. ويتطلب الضوء الشمسي الشديد أن ترتدي أناستازيا العدسات، ويتطلب جلدها الكثير من واقي الشمس حتى في فصل الشتاء. رقم 8. داكي ثوت. وهي صاحبة لقب باربي السوداء، وأحيانا يطلق عليها صاحبة البشرة الشوكولاتة. وهي عارضة أزياء أسترالية من أصل عربي من جنوب السودان. ولدت في أكتوبر عام 1995، وعرفت أكثر بعد ظهورها في برنامج أستراليا نيكست توب موديل بينما كانت في 17 من عمرها. نشأت داكي في ملبورن أستراليا مع عائلتها كلاجئين من جنوب السودان، وهي واحدة من 7 أشقاء. وكانت بشرتها السمراء الداكنة سببا في شهرتها. فداكي تعمل عارضة أزياء شهيرة وتلقب بباربي السوداء، ولديها اليوم ملايين المعجبين، وتحوز صورها على إعجاب الكثيرين. وتتنافس أكبر الشركات والعلامات التجارية الشهيرة على التعاقد معها للظهور في حملات دعائية لمنتجاتهم. وقد كانت منذ سنوات تتعرض للتنمر والسخرية لدرجة دفعتها للتوقف والابتعاد عن مهنتها.
وكانت داكي تحلم بالعمل كعارضة أزياء منذ نعومة أظافرها، واتخذت خطوتها الأولى لتحقق حلمها عندما قررت المشاركة في نسخة أستراليا من البرنامج الشهير لإعداد العارضات نيكست توب موديل. ولم تحظى داكي بإعجاب جمهور البرنامج في البداية، فقد بدت غريبة بنظرهم، ولم يخطر ببال أحدهم أن مظهرها الفريد طبيعيا تماما دون أي تدخل بشري، سواء بجراحات التجميل أو برامج تعديل الصور. وكان زملاؤها في العمل بمجال الأزياء يوجهون إليها كلاما جارحا، بل أطلقوا عليها ألقابا مهينة للسخرية منها. والآن توجه داكي جهودها لدعم عارضات الأزياء السود، وتدافع عن التنوع في مجال صناعة الأزياء، فهي تؤمن بأن الجمال له أوجه عديدة. وحققت داكي شهرة واسعة بسبب بشرتها النادرة اللون. رقم 7. أسيل وكميلة. أسيل وكميلة شقيقتان كازاخستانيات ومصابات بالمهاق في حالة نادرة، وهاتان الفتاتان كانتا حالة فريدة. فولدت أسيل وكميلة لعائلة واحدة، ويفصل بينهما 12 عاما، وكلتاهما مصابتان بالمهاق وغاية في الجمال. كميلة عمرها عامان، وأختها الأكبر أسيل عمرها 14 عاما. قالت أسيل: الناس فوجئوا بأننا مصابتان بالمهاق، والعديد من الناس لا يعرفون ما هو المهاق. وأمها السيدة ساركيتوفا كانت أيضا متفاجئة جدا عندما رأت الفتاة التي أنجبتها إلى هذا العالم. وعندما كانت أسيل في 10 من عمرها بدأت بعرض الأزياء. وتقول أمها ساركيتوفا: عندما أنجبت ابنتي الكبيرة لم يكن علم الوراثة متطورا عندنا، فقد كان الأطباء مصدومين وقد اعتقدوا بأنها روسية. ثم بدأت أقرأ حول هذه المسألة، وقد علمت بأن ابنتي مصابتان بالمهاق، ومعظم الناس المصابين بالمهاق لديهم بشرة حساسة، لذلك من المهم أن يتجنبوا ضرر الشمس لجلدهم وعيونهم. والفتاتان تعلمان ذلك وهما تتخذان الاحتياطات. والناس كانوا حقا مبهورين بجمالهما على مواقع التواصل الاجتماعي، فجاءت ردود عديدة تمتدح جمالهما وكأنهما ملكين من السماء. رقم 6. سوانتي بولينا، وهي صاحبة لقب ملكة جمال النمش. فسوانتي بولينا يرمز بها إلى الجمال الحقيقي للنمش، ويجعله نموذجا مختلفا بهذه البقع النمشية المميزة والعينان الزرقاء والشعر الأشقر. ولقد حصدت الفتاة الألمانية سوانتي بولينا صاحبة 22 عاما لقب ملكة جمال النمش، حيث أصبحت أيقونة للجمال، وذلك بسبب كثافة النمش على وجهها، حيث استطاعت سوانتي بإرادة حديدية أن تحول السخرية التي تعرضت لها بسبب النمش الذي يكسو وجهها إلى مصدر طاقة إيجابية في حياتها، وتحولت إلى أيقونة للجمال الألماني. وأوضحت سوانتي أنها تشعر بالرضا تماما من شكلها وهيئتها، وتعتقد أنها كانت السبيل إلى شهرتها، رغم أنها كانت في البداية غير مقتنعة بأنها جميلة، ولذلك استغرق الأمر الكثير من الوقت لتشعر بالرضا. رقم 5. خديا ديوب. خديا ديوب صاحبة لقب إلهة الميلانين، وهي فتاة سمراء عانت من العنصرية، فأصبحت أشهر عارضة أزياء بسبب بشرتها الساحرة اللامعة فائقة السواد. ولدت خديا ديوب في عام 1996، وظلت عرضة للمتنمرين والساخرين من لونها حتى من قبل أقاربها أصحاب البشرة السمراء، وذلك لأن لونها داكن وخلايا بشرتها تحوي صبغة الميلانين بنسبة 100%. والسخرية المتواصلة من لونها لم توقفها، بل ساعدها لون بشرتها الفريد مع جسمها فرنسي الطابع على أن تصبح عارضة أزياء شهيرة. بعدما انتقلت لباريس وهي بعمر 15، واتخذت لنفسها اسما مستعارا وهو إلهة الميلانين. وقد لفتت نظر الكثير من منظمات عروض الأزياء الدولية، مما ساعدها على الخوض في عالم الأزياء. وحاليا هي سفيرة لماركة التجميل الفرنسية ميك اب فوإيفر. رقم 4. نيكيا فينيكس. يعتقد الكثيرون أن النمش أمر مستحيل بالنسبة لأصحاب البشرة الداكنة، إلا أن عارضة الأزياء الأمريكية فينيكس أثبتت العكس، فبفضل بشرتها الداكنة وشعرها الطبيعي الغير مرتب والنمش الذي يغطي جسدها بالكامل، أصبحت منذ ذلك الحين الوجه الإعلاني للحملات الدعائية لشركة كوكا كولا وتارجيت. وكانت تقول: كوني أحمل وجها مليئا بالنمش وشعرا طبيعيا ليس بالأمر الهين، فقد شعرت دائما أنني مختلفة، ولكن إيماني كان قويا، فتمكنت من احتضان عيوبي وشق طريقي نحو الأمام. ولقد أنشأت فينيكس مدونتها الخاصة، حيث تقدم لمتابعيها بعض النصائح حول الجمال والأناقة. فتقول: أردت أن تعرف النساء المنحدرات من أصل أفريقي أنهن محبوبات ومدهشات، فأنا هنا لمساعدة النساء السمراوات على تقدير جمالهن الفتان.
وأريد أن تفهم النساء السمراوات أننا مخلوقات رائعات. فنحن جميلات وأقوياء وأن جمالنا المتميز يستحق الاحتفال به. رقم 3. تسونينا. تم اكتشاف عارضة الأزياء التبتية تسونينا في الشوارع، وما جعلها على منصة العرض في أسبوع الموضة في لندن كان بسبب الشكل الفريد والبنية العريضة لأنفها، بالإضافة إلى مجموعة من نقاط الجمال على وجهها. فلا أحد ينكر أن جمالها غير التقليدي مثير جدا للاهتمام، وشكل وجهها الذي يشبه الأفاتار مقترنة ببشرتها الخالية من العيوب. أما عن بقية تفاصيلها المتميزة، فكل شيء فيها يوحي بالتميز النادر، بداية من أنفها وبقع النمش السوداء المنتشرة على وجهها، وشكل عيونها الشبيهة بعيون القطط، وبشرتها الخزفية قد جعل منها آية من آيات الجمال المميز. فحقا إنها مختلفة ولهذا هي جميلة. رقم 2. صوفيا حاجي بانتيلي. وهي عارضة أزياء تتحدى معايير الجمال التقليدية بحواجب ملتصقة وشعر مموج قليلا كالغجريات، وعينان زرقاوان وحاجبان كثيفان متلاصقان. هكذا تبدو صوفيا الفتاة المولودة من أب يوناني وأم بريطانية، وتقيم حاليا في الولايات المتحدة الأمريكية. وقررت صوفيا تحدي معايير الجمال التقليدية بإطلاق حواجبها وعدم تقليمهما مطلقا، وترى أن وجهها يبدو أفضل مع حواجبها الطبيعية الثقيلة وتفخر بمظهرها. ورغم تلقي صوفيا الكثير من ردود الفعل والتعليقات السلبية التي وصلت إلى حد وصفها بالمثيرة للاشمئزاز والقبيحة، حيث وجدوا أنها تقلد الرسامة الشهيرة فريدا كاهلو. ودشنت صوفيا وصما على حسابها عبر موقع تويتر أطلقت عليه يوني براو موفمنت أو حركة الحواجب المتصلة، لكنها تلقت العديد من التعليقات السلبية التي انتقدت ظهورها بهذه الهيئة. لكن صوفيا لم تلقي بالا لتلك التعليقات السلبية، وأكدت أنها تعطيها دفعة في مواجهة منتقديها. وكانت تقول: أنا لا أحاول إقناع أي شخص بتقليدي في شكل حاجبي، كل ما أريده هو أن يترك الناس لي فعل ما يعجبني على طريقتي. رقم 1. فيكتوريا موديستا. وهي مغنية بريطانية ولدت بقدم معاقة بسبب خطأ طبي، وبعد 15 عملية فاشلة لتحسين أداء القدم لم تتحسن، فكان أمامها الاختيار الأخير، وهو بتر قدمها وشراء بدائل صناعية في عام 2007 لتصبح أول مطربة بوب بأطراف صناعية. ولكنها لم تستسلم وقامت بالاعتماد على الأطراف الصناعية للوصول إلى حلمها. فيكتوريا موديستا لفتت الأنظار في عام 2012 عندما غنت في حفل اختتام أولمبياد لندن لذوي الاحتياجات الخاصة بساق اصطناعية مرصعة بالكريستال. وظهرت في كليب غنائي في عام 2015 لكي تعلم الجميع درسا في الإرادة. فظهرت وكأنها فخورة جدا بإعاقتها، وهذا جزء من شخصيتها، واستطاعت أن تبهر الجميع بعروضها ورقصاتها الخفيفة، حيث ظهرت بساق اصطناعية مدببة وأخرى من الماس، وكأنها تريد أن تغير مفهوم الغناء في العالم، وتوجه رسالة لكل مبتوري الأطراف على مستوى العالم بأن الأمل ما زال موجودا. فاعتمدت على تحدي نفسها للإسهام في تغير النظرة البريطانية للإعاقة، وقالت: أشكر والدتي للغاية، حيث كانت وما زالت تشعرني بأنني إنسانة مبهرة وساحرة. فلخصت بهذه الكلمات دور الأم في حياتها، والدعم والسند العائلي الذي ساعدها على تخطي الصعاب. وتقول فيكتوريا إن الساق ساعدتها على تجاوز الصورة النمطية التي يعتبر فيها الفاقدون لأعضائهم غير قادرين على الإنجاز والتميز. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.